مساء الخير عليكم يا الحرات يا بنات الحراير يا الجزائريات كاع وين راكم في كل بلاد ان شاء الله. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بالخير، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده يا ربي، وتكونوا ان شاء الله فرحانين، وان شاء الله تكونوا في امان الله. و فوالا دونك باش ندير لكم واحد الفيديو غير قصير، واني مغزله مقلقه تاع الصح، ماشي مانيش مقلقه يعني راني مقلقه. كانوا الناس اللي دخلت على ليكول سيتي بريفي pour le 4 octobre يا خير، سيتي كوم سا. بون راهم كل يوم يبدلوا لنا في لي دات، دونك ما عرفناش كيف راح نديرو كاع. انا بون جي بونسي قلت بيسك راهي دخلت على ليكول وكاع راح نخرج هكذا شويه باش ما نقضي بنتي جوست بور ماتي ندخل نتاع ليكول لي تابليي تو سا، باسكو لي تابليي ما عرفناش نصيبوهم بزاف، كاين غير تاع الدراري صغار تاع البريمير تاع سي ام شويه صعب ماهمش كاين مي كالكو فوا تعرفوا نتوما الدراري تاع دركا كيفاش يحبوا غير الحاجات اللي يحبوها هما. دونك رحت دون ان سونتر كوميرسيال، ما نهضرش ما نقولش الاسم تاعو باش ما نديرش لا بوبليسيتي على لي سونتر كوميرسيال. دخلت جيتي ديسو، يعني جيتي فريمون ديسو، ما كاين والو، ما عندهم والو. يا بون نهضروهم على جالي فرونتيير راهم مغلوقين، الطرق راهي مغلوقه، فرنسا مغلوقه، دونك ما كاش من يجيبوا السلعه، الله غالب عليهم. قد غير السلعه تاع العام الاول اللي راهم يكملوا فيها مساكن راهم يبيعوا فيها، الله غالب. دونك ان شاء الله ما تكونش داخله لو 4 اكتوبر باسكو ما كاش الحوايج ما كاش تروحوا تصيبوا غير داك الحوايج تاع العام الاول ولا سنه، ما كاش الحوايج، سي بيان دوماج. دونك انايا جي رحت هكذاك فيت في، كنت باغا بدات كي يدخلوا لي 4 اكتوبر باش نوريكم شويه واش شريت لها دون ان سونتر كوميرسيال. بون انايا واش شريت لها، شريت لها سويت هكذايا، فوالا عجبني هذايا باسكو بدا كيكون لو موا دو اكتوبر تكون شويه، ولا خفت تكون شويه موا دو اكتوبر تكون شويه تكون بروده يعني. فوالا هذا لو موف هذا تقدر تلبسو مع كاع avec toutes les couleurs, avec le noir parce que فيه le noir donc تقدر تلبسو مع le noir، تقدر تلبسو avec un jean، تقدر تلبسو avec toutes les couleurs. فوالا خفيف. دونك اكتوبر ما يكونش كاين البرد بزاف، تكون غير يعني تكون برودة هكذاك خفيفة، تلبسو بالصحة والهنا ان شاء الله. وشريت لها ان بونطالون نوف، هي لي باردون غرونا باردون سمحولي، هي اللي خيراتو فوالا عجبها، مي بور موا بون السلعة راهي ما كاش، جو بريفير شريت لها هي خيراتو هذا. سوما سافا سي با تري تري شير، سي با شير سافا. هذا شريتو لها ب 100,000 وهذا شريتو لها ب 180,000. ومن بعد عندهم ان بروبليم هنايا كي باغ اكزومبل تيه تماتي كالكو فوا تيه يقول لك بون دي تحسبي يجيك وكاع يجيك، مي كي تحبي تقولي بون معليش راح نردهولو ولا ما عجبنيش ولا واش يقول لك دي واحد اخر ما نجاوبكش دراهم. سا سي تري تري موفي، سي تري موفي. واش راهم يديروا لنا لي كوميرسون نورمالمون؟ لا نورمالمون انا ما عجبنيش ندخل للدار نسيي شويه ناس، باسكو كي تسيوه كي بوتيك ماشي كيما تسييه في الدار. الوغ كي تقولي هو يقول لك رديهولي، نساعدكم ترديهولو، يقول لك لا دي حاجه اخرى في بلاصتو. سا سي تري ميشون من عند لي كوميرسون تاعنا. فوالا وشريت لها ان تابليي، عجبني هذا التابليي فريمون عجبني، انا عجبني هذا التابليي عريض. لي بوش تاعو سورتو لي بوش كوم عارفين لي بابي موشوار، دير فيه بابي موشوار فوالا تري ماشي كيما هذوك لي بتيت بوش هذوك اللي ما فيهم والو صغار، دونك ما يرفدوش. هذا انا عجبني سورتو على جال لي بوش، ميم لا ماتيير تاعو مليحه، الماتيير تاع هذا التابليي مليحه. سي ان كول في شباب لو تيسو مليح، ils sont pas chers. انا شفتهم في واحد لي زونغار شفتهم 100,000، بصح هذايا شريتو ب 50,000.
فريمون با شير. نزيد لها واحد اخر باش تبدل بيناتهم عريض وكاع دونك فوالا. شفت لها هاد لابير دو باسكيت، لابير دو باسكيت هادي عجبتني فريمون عجبتني، هبلت عليها مي راهي ديما السلعه تاع الاولى السلعه سنه ما كاش باش تكونوا على بالكم. واحد يقول لكم بلي السلعه كاينه وتاع السنه هذه مكاش منها منين راهي عندنا من مود مارس لي فرونتيير مغلوقين، منين يجيبوا السلعه اللي قاعد تكتبهم اللي كيديو فيها. فريمون سي اون تري بيل بير دو باسكيت، عجبتني بزاف سورتو لا كولور نتاعها، لي كولور نتاعها فريمون شابين، فريمون شابين، لا كولور تاعها شابه. مي لازمكم دوروا شحال من حانوت وحانوت باش تصيبوا حاجه اللي تعجبكم. كان في خاطر تصيبوا اون بير لا بوينتور تاعكم تصيبوا لها حاجه تكون تعجبكم، مي لا بوينتور ما كاش، يقول لك ما كاش خلاص لو هي ماشي خلاص لو ما قدرتش وخلاص. فوالا تلبسوا ان شاء الله بالصحه والهنا، وانتم راني ان شاء الله وليداتكم عيشوا لهم تلبسوهم بالصحه والهنا. كاينه حاجه اوسي دوك نوريها لكم، حاجه فريمون عجبتني بزاف. هذا هو جا شريت لها هذا، راكم عارفين كيفاش يزعدوا كامل. شريت لها هذا ماكمش عارفين وشنو، سي لا تكنولوجي. انايا ما نكذبش عليكم، ما كنتش على بالي بلي يتباعوا هنا في الجزائر. انا شفتهم، ما شفتهمش، انا شفتهم في الخارج، انا على بالي يتباعوا غير في الخارج. اذا جيت لهنايا شفتهم، مي اتونسيون ماشي تاع الكابا هادو، ماشي تاع لي زامبورتاتور ما يجيبوهمش، يجيبوهم صحاب الكابا. بون ما نخليكمش تستناو. اسكو على بالكم شنو هاد؟ كاين على بالهم كاين لا. هذه سي اون باف، اللي عندهم لي ايباد، اللي عندهم لي تيليفون اندرويد و تخرجي باغ اكزومبل لي تابلت ولا حاجه، سا سير فريمون. هذا يمشي بالبلوتوث بغ écouter de la musique باش تسمعي الموسيقى، يعني تعطيكم الصون مليح. دونك هاوديك لو كابل تاعو هكذا، عندك هدايا وتبرونشي في الشارجور. اسمع دوك نوريكم. نعملو هذا الشارجور، نديرو هذا تبرونشيوه هكذا باش جوست هذا سي بور شارجي. انا باش تشارجيوه لازم واحد 2 اور ولا 3 اور تكونو تشارجيو فيه. فوالا هذا هو لو شارجور نتاعو. ودوك نوريكم كيفاش تستعملوه. ولا عندكم ولادكم دي زادو، انا جو كونساي داشتي، اي سون با شار، باش تقولوا غالي ولا حاجه، هذا سي 150,000. هذا سي 150,000. انا في الاول عن بالي سيتي جوست اون باف، مي نو ماهيش اون باف. شوفوا فيها لا كارت ميموار، فلاش ديسك، يستعمل بالفلاش ديسك افيك اون كارت ميموار. دونك ديري الفلاش ديسك هنايا، ولا وليدك ولا بنتك ولا نتيا، ديري الفلاش ديسك وتسمعي كاع لا ميوزيك اللي تحبيها، قران ولا واش عندك في الفلاش ديسك تاعك، وفيه اون كارت ميموار. اذا تحبي دير لا كارت ميموار تحبي ديري فلاش ديسك. دوك نوريك كيفاش تشالي. فوالا شوفوا الصون تاعو شحال مليح، شوفوا لو صون تاعو بلوتوث مود. فوالا هنايا دونك هنا هنا يسجل لك، يقول لك راني دايره في البلوتوث. ومن بعد اون لو ريغل هنا اف ام مود. فوالا هنا سي لا راديو، عندك لا راديو، تبي تسمعي لا راديو ولا، وعندك
الساعة. فوالا عندكم الساعة، عندكم لا راديو، فلاش ديسك، كارت ميموار والبلوتوث. فوالا ونطفي. سي تري انتيريسون فريمون. انا كي شفتو عجبني، شريت واحد دياليها واحد دياليا، باسكو لازم كل واحد يكون عنده حاجتو تاعو. سميوه فوالا. انا شريت دياليا هذا. انا نحب نسمعو في الدار ولا كي كنت طونوبيل نبرونشيه مع التليفون. دونك vous allez vous demander كيفاش يتبرونشا بالتليفون. هو بالتليفون ما يتبرونشاش هكذا باغ تليفون. ديروا هنايا لو مود بلوتوث وتشعلوا البلوتوث في التليفون تاعكم، وكاع لا ميوزيك اللي عندكم في التليفون تخرج هنا. ميم ديري ساعة، عندك ساعة في الليل ديري تخرج لك لا لوميير تاع الساعة، تخرج لك قلت لك فوالا فلاش ديسك، كارت ميموار. سي فريمون براتيك، تري تري براتيك. مو جو فو كونساي. وماشي غاليين و تاع الكابا هادو، ماشي تاع لي زامبورتاتور. فوالا. وشريت جوست ان شارجور تاع طوموبيل. فوالا كي يجي بيان سور هذاك تعرفوه، يجي في البريكي باش نشارجي لي تيليفون. عندك ان تيليفون تروح لك لا شارج تاعو ولا سا سير بوكو. هذا هو الصوب نتاعنا تاع اليوم. هذاك واش تصوبنا النهار هذا ما كاش، ما صبنا والو يا با غران شوز. اللي عندها دراهمها أن نوصيكم خليو دراهمكم في كتبكم، خليو دراهمكم دون فوتر بورتموني، ما تخسروش دراهمكم. استناو حتى يفتحوا لنا لي فرونتيير باش واحد يقدر شويه يقبل. الا عندكم دراهم يفو تشدوهم عندكم، تشدو دراهمكم عندكم، باسكو راهي السلعه ما كاش. Et en plus, la rentrée des classes, c'est pas sûr, ça sera pour le mois d'octobre. Mais je suis sûre, hein, pour l'instant, mais je suis sûre. Voilà, حباباتي وخواتاتي وناسي وحبابي وجيراني وكاع لا فامي، كاع الناس اللي راهم يشوفوا. فوالا هذه راهي تطبيعه، وهذه راهي انا دبرت عليكم وانتم دبروا راسكم. فوالا نقول لكم بقى على خير، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. وإلا حبيتوا تدعمونا وماذا بكم تدعمونا، ديروا دي زابونمون و لايكي et vous commentez si c'est possible باش نعاودوا باش نطلعوا على بالكم، باش نطلعوا باش يكونوا توجور دي نوفو فيديو. نقول لكم السلام عليكم وتصبحوا بخير.